السلام عليكم الدراري، كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين. معكم سعيد، واليوم بغيت نعاود لكم القصة ديالي كيفاش جيت لفرنسا، ونهضروا على ال contrat، شنو الوراق اللي تحتاجهم وشنو خصك دير ملي تلقى شي contrat ديال الخدمة هنايا في فرنسا. غنهضروا على فرنسا بالخصوص. دابا شهرين وانا في فرنسا، وسنين هذه ملي كنت باقي صغير كنت باغي نجي لاوروبا. جربت شحال من حاجة وما سقاتش. كنت باغي نكمل القراية ديالي في فرنسا، ما كتبش. كنت باغي نمشي لالمانيا، قريت الدبلوم ديال المانيا B1 وما كتبش. مشيت لصربيا قانوني وبقيت فيها واحد العامين، وتا هي داكشي اللي على ودو زعما كنت مشيت ما كتبش. صافي ملي ما كتبش ليا هادشي، صافي هزيت حوايجي من صربيا، رجعت في حالي. قلت هاد l'Europe ما بغاتنيش، ما كتابتش، والله ما غادي نعاود نقلب عليها عاوتاني. déjà كنت كنعرف واحد البنت، كنت عارف ما غاديش نلقى شي وحده في حالها الا ضيعتها. صافي ملي رجعت سولتها، قلت لها واش بغيت تزوجي بيا، وكانت مقوده عليا ديك الساعة. ولكن الحمد لله كنت زعما خدام تنديباني راسي وكلشي، انا زعما عندي الحرفة ديالي، ها هي ما كانت زعما بخير عليا. المهم تزوجنا، تزادت عندنا بنيه غيثه، ودرت العائلة ديالي، والفكرة ديال l'Europe صافي خرجت لي كاع من بالي. حتى لواحد النهار كنت تنقلب في انترنت، بالضبط في LinkedIn. اصلا كان عندي ال CV وكنت كنبوستيلي، كاينه ديك ما عرفتش شنو postuler rapide، المهم تتبرك تبوستيلي direct. صافي بقيت تنبوستيلي وهي جاوبتني واحد الشركه، دوزت l'entretien، داز مزيان. صافي قبلوني، دفعوا لي autorisation travail. صافي دفعوا لي autorisation travail، وانا شحال هادي ما كنتش عارف، ما عرفتش واش حتى نتوما عندكم شي فكره. كان تيسحب ليا زعما الا جاتك شي contrat في فرنسا ولا اي دولة كتاخذ contrat، تمشي للسفاره، كتاخذ الفيزا ديالك. اما الحقيقة حاجة اخرى، وانا نقول لكم الخطوات كاملين ديال الوراق اللي يخصوك الا كتاب وجاتكم شي contrat. انا تنهضر من غير الفلاحة، الفلاحة ما عنديش عليها شي معلومات كثيره. انا تنهضر على شي خدمه، شي métier اخرى من غير الفلاحة. صافي من بعد واحد الشهرين وصلتني ديك autorisation travail. كان اول خطوة اللي كان خصني نديرها، كان خصني ناخذ rendez-vous في l'OFII في كازا. هاد ال rendez-vous ديال l'OFII في كازا، راه الناس اللي déjà مدوزينو راه تيشحفوك باش تاخد rendez-vous. وهاد الخطوة هي الصعيبه. كاين اللي كتكون عنده contrat وكتوفى ليه قبل ما ياخد ال rendez-vous. انا الحمد لله ال patron كان صيفط لهم ايميل وصيفط لهم برية recommandée حيت كانوا محتاجين، وجاني ال rendez-vous في 26 في شهر 3. normalement بحال من هنا شي 15 يوم كان جاني ال rendez-vous. صافي بديت تنجمع الوراق. ركزوا لي مزيان، الا كانت شي ورقة ناقصه راه غادي تقولب، وهذيك التماره كاملة اللي ضربتيها غتمشي لك في ال zéro. اول حاجة كنديرو هي تدير جوج دواصل، واحد ال dossier اللي copie و dossier ديال l'original، تيكون فيه l'autorisation travail، formulaire ديال الفيزا long séjour تديرها في ال site ديال السفارة ديال فرنسا، أربعة ديال التصاور، تدير CV en couleur، les attestations travail اللي كنتي فايت déjà خدام مع شي شركة ولا تتجمعهم، وخصك 12 bulletins de paie مع الشركة اللي كنتي خدام معاها، وتكون في نفس ال domaine اللي دفعتي به هنايا في فرنسا. هادو الا ما كانش عندك la CNSS صعيب باش تخرج لك الفيزا. زيد على هادشي الكارت ديال ال matriculation ديال ال CNSS و تكون déclaré. المهم كما قلت لكم تكون déclaré 12 شهر في la CNSS. عاد زيد على هادشي الدبلوم ديالك وحسن السيرة تاخذها من المحكمه. صافي، و passeport خصو يكون فيه اكثر من 3 شهور، تدي ليه تا هو جوج ديال les photocopies، جوج ديال les photocopies ديال la carte nationale. خصها ملي تتجمع هاد الوريقات كاملين تتجي الوقيته اللي خصك تمشي اللي عندك ال rendez-vous فيه ديال l'OFII. بالنسبة l'entretien ديال l'OFII، ماشي. ماشي شي حاجة زعما صعيبه. كاين واحد الاسئلة اللي تيسولوهم ليك. المهم هاد الحريره كاملة تتجمعها وكتمشي تدفع النهار ديال l'OFII، كتمشي تدفع النهار ديال l'OFII. الا نسيتي شي ورقة الدراري من هاد الشيء، غادي تقول لك السيدة ولا السيد اللي غادي يدوز لك l'entretien: سير جيب هذيك الورقه، وغادي تاجل لك ال rendez-vous ديالك. يعني الواحد من الاحسن من الاول يمشي ناضي. و l'entretien كيدوز عادي كما قلت لكم. كتسولك فين لقيتي ال contrat، كتقول لك واش مجوج ولا ما مجوجش. المهم الاسئلة ماشي زعما شي حاجه، بلا ما يجاوب عادي. اول واحد ما يكونش عاوتاني مدهشر، فهمتي؟ عادي تسولك جاوبه. الا داز داكشي كامل مزيان، كتعطيك واحد الكود، كتمشي تخلص بعدا في Wafacash وقيلا واحد 310 دراهم، ومن بعد تعطيك ال rendez-vous ديال TLS، كتعطيك ديال TLS، وكتعطيك واحد الملف اللي مسدود هو اللي كدية معاك نهار تيكون عندك rendez-vous ديال TLS. TLS هو داكشي عادي، ما كيسولك حتى واحد، كتدخل كتبصم كتصور كتخلص 1050 درهم وصافي، كتمشي في حالك تتساين حتى يوصلك ال message ديال TLS. انا تعطلوا عليا شهر و10 ايام باش جاوبوني TLS. وصلني message من TLS هو الاول، وعاد من موراه واحد 5 السوايع وصلني message ديال l'OFII فيه النهار ديال la visite médicale. وحتى نهار la visite médicale تيدوز عادي، كتدخل كيشوفوا لك الوزن، الطول، الشوف، تيدوزوك الراديو ديال الصدر. كتدخل عند الطبيب كيسولك واش كداوي على شي مرض ولا هادي، صافي تدخل الورقة ديالك، ديك الساعة كتقطع البيي صافي. ملي كتجيو لهنا كتلقى واحد الجو اخر. المهم الفيديو الجاي الا بغيتو نهضروا على كيفاش دايرة الدنيا هنايا وكي دايرة الخدمة وكيفاش تفاليدي الفيزا ديالك وكيفاش تبدل ال permis ديالك من المغربي الا كان الواحد عنده permis بغا يبدلو. وما تنساوش تابوناو، وشكرا لكم بزاف حيت شاركتوا معايا هاد التجربه، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. الله.